السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائنا في مركز الزنجبيل للتداوي بالأعشاب والرقية الشرعية. كما وعدتكم قلت لكم باش ننزل طريقة معناها علاج طبيعي للسعال وآلام الحنجرة. هذه باهية لكل شيء، للكبار ولا للصغار. المستلزمات متاعنا اللي هي معناها كعبة بصل، وتحضر لي سكر، وتحضر لي مردقوش، المردقوش اللي نعرفوه هذاك باهي. وباش ننزل لكم خطوة خطوة كيفاش نعملوا طريقة إعداد هذا المشروب السحري للسعال وآلام الحنجرة للصغار والكبار. أول حاجة نقوم بها هي ناخذ حبة البصل ونحفروها مليح. نحفروها مليح، نحاولوا نفرغوها هكا. لين تولي كيما الثقب. الخطوة اللي من بعد نعبيوها بالسكر والمردقوش ونخلطوهم مع بعضهم هكا، سكر ومردقوش. فكان دلالة التفكير بقلب ملؤه نبيوها مليح، وبعد مباشرة نحطوها هكا في الكأس. شوف على فكرة من غير ما تثقبها من اللوطة، خليها وحدها هكاك، لأنه السكر والمردقوش باش يتفاعلوا مع البصل. ثم تغطيها معناها 24 ساعة من الليل. الصباح الماء اللي باش تلقاه في الكاس يتشرب، هذاك يكون معناها ترياق، ويكون معناها حاجة باللي باش تتصور ما نجمش نوصف لك. معناها قوي لك المناعة، تنظف لك الجهاز الهضمي، تنحي الكحة، تنحي السعال، تنحي آلام الحنجرة، باهي للمدخنين. فإذا نفعكم هذا المقطع واستنفعتوا به أرجو نشره على نطاق واسع. خلينا ننفع العباد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ودمتم في حفظ الله عز وجل.